تقبلين تاخذي من عندي هالورده؟ العفو، مال شنو؟ هاي مال عيد الام. كل عام وانت بخير، صحة وسلامه. بمناسبة عيد الام. اهلا وسهلا يا اهلا بيك. الله يخليك ويحفظك. امك ومثلها. كلها كل عام وانت بخير. كل عام وانت بخير. شكرا حبيبتي. اشكرك امي. يا رب نتمنى لكم طولة العمر. حبيبي اشكرك. ورد هاي الكلهم عراقية ان شاء الله، هاي ورده وهنا ورده. حبيبي اشكرك انا. كل عام وانت بخير. هاي الورده. اشكرك. شكرا وشكرا لان انت ربيتي وتعبتي. كل عام وانتم بخير، هاي وردتك. كل عام وانتم بخير. بألف خير، ممنون. صحة وسلامه. شكرا جزيلا. الله يسلمك. مناسبة عيد الأم. من العراق كليته والعالم كليته بعيد الأم، ويخلي الأمهات إن شاء الله ويرحم الميتين. أشكر قناة التغيير على هذا اللقاء الحلو وعدم إهمالهم دور الأم في هذا المجتمع، لأن دور الأم كبير جدا وكلنا نعرفه. تحية حب وإجلال إلى كل أم عراقية بمناسبة عيد الأم، نقول لهم كل عام وأنتم بألف ألف ألف خير.